قال لي الكلام ده بيني وبينه عشان ما يحرجنيش قدام الناس، بس انا مش هحرج وهرد عليه. الحقيقه يا عمرو، انا زي ما اتناقشنا كتير قبل كده. انا اكتب لكي استمتع انا شخصيا باللي بكتبه، واسلوب الكتابه ده بيمتعني. يعني اسلوب الكتابه زي ما الدكتور اسامه تفضل، هي كتابه فيها شاعرية أو فيها حس، نقول فيه من القصيدة النثرية إذا جاز لي التعبير. لكن هو ده الكتابة اللي بتمتعني، لأن أنا لو ما استمتعتش وأنا بكتب فأنا لن أمتعك كقارئ. أنا لازم أحس النص، لن يتغلغل النص من داخلي إلا بهذه الطريقة. فهل مثلا لو كتبت في حتة تانية، يعني أنا إن شاء الله في نص تاني بكتبه خارج إطار الثلاثية أو النصين دول، هل لما هاجي أكتب النص ده هل هتختلف اللغة؟ أنا وأنت هنشوف. لكن كتابتي في النصين دول هي كتابة ذاتية جدا. هو ده اللي أنا بستمتع بيه، وهو ده اللي أنا بحاول أقدمه للناس. لأن أنا لو قدمت للناس حاجة أنا ما بستمتعش بيها مش هبقى سعيد وأنا بقدمها لك يعني. اتفضل. مساء الخير. أنا عبد اللطيف اللاعب. آه، الحقيقة أنا كنت من ذوي الحظوة اللي يعني كان ليهم الحظ إنه يعرض عليهم النص قبل النشر، وكنا من يعني مجموعة بنناقش أحمد في كتاباته، وبنشوف قد إيه الجهد الكبير اللي هو بيبذله عشان يقدم النص الإبداعي الجميل ده، وقد إيه بيعمل يعني ما يكاد يقترب لفكرة البحث العلمي عشان يقدر يوصلنا للنص اللي احنا شايفينه ده. هرجع لكلمة يعني الموضوع اللغة. أحمد عنده يعني لغة رقيقة وقوية وطيعة في إيده، ويمتلك نصياتها إلى الحد إنه كنا لما بنقرأ مع بعض كان في تيار داخل المجموعة كده بيحاول يعمل له نوع من الفرامل، لأنه كان منطلق في إمكانياته اللغوية لدرجة إن إحنا كنا بنقول له لا، يعني اللغة هتطغى على النص، اللغة هتطغى على الفكرة. وأظن إنه قدر يعمل يعني بعض توازن. التحكم في لغته القوية الجميلة المبدعة لصالح النص. آه، سؤالي عشان ما أطولش كتير هناك في هذا النص بعض ما يشير إلى أصداء السيرة الذاتية، أصداء لسيرتك أنت الذاتية، لبعض ما يختلف داخلك. مثلا يعني في نص بيقول أول مرة يمسك فرشاة الألوان في حياته. أنا أستطيع أن أنا يعني أشعر بأنه ده شيء لي ما يعني شيء لي يعني انعكاسات لذاتك في هذا النص. أرجو أنك تجاوبنا على هذا السؤال. ومدرسة الراهبات بقى بالمرة، عشان أنا برضو حسيت دي نفسي. أولا يعني أنا بشكر يعني صديقي وأخي عبد اللطيف اللايح. يعني هو ما أقدرش أعرفه أكتر بقى، يعني هو أخويا فعلا. وجزء من متعة الكتابة هو المجموعة اللي أنت بتكتبي معاها. يعني أنا بشوف إن هذا النص ليس ملكي أنا فقط، إنما هو ملك عبد اللطيف اللايح، ملك وليد عثمان، ملك كريم خليل. الناس طبعا سهير، يعني الناس اللي أنا بعرض عليهم هذا النص علشان يواجهوني بكل ما آرائهم. يروه. يعني ومش عايز اكون نسيت حد تاني من المجموعة اللي احنا كنا بنقرا النص مع بعض، والمناقشات والناس اللي هي، يعني انا لما مثلا بيقولوا لي انت كتبت الجزء ده حلو قوي ببقى زعلان جدا، لان ببقى عايز حد
ايوه يديني يقول لي لا في حاجه مش مظبوطه، حاجه مش. فانا بشكرهم كويس ان انت فتحت السيره دي. انا بشكركم جدا جدا والله على اسهامكم في هذا النص. لولا وجودكم ولولا قرايتكم للنص ده ما كانش النص طلع بهذه الجوده، اذا كانت فيه جوده يعني. آه آه الكتابه هي جزء لا يتجزأ من ذات الكاتب. يعني انا لا يمكن ان تفصل النص عن اللي كاتبه. آه، الكتابة هي قراءة مختلفة للواقع، هي عيون الكاتب على واقع قد ترين، يعني قد يراه الآخر بشكل مختلف. مختلف. طبعا الكتابة فيها جزء ذاتي جدا وبتعكس من خبرتك الشخصية يعني. النقطة بتاعت فرشاة الرسم دي، اللي أنا تذكرت وأنا بكتب هو أول مرة أدخل مرسم المدرسة. اللوحة اللي كانت متعلقة في المدرسة وريحة الزيت والسبيداج والخشب اللي بيعدوه علشان الطلبة ترسم. وبعد كده بقى الأتيليهات اللي الواحد ابتدى يدخلها، الفرشة نفسها. والأستاذ سيد كان الأستاذ اللي عندنا في المدرسة بيعلمنا، أول واحد كان اسمه سيد. لما يقول لك لما تمسك الفرشة ما تمسكهاش زي القلم. مش فالحاجات دي كلها هي اللي محفورة في ذاكرة اللي بيكتب، علشان في الآخر إن هو يطلعه بالشكل ده. فأشكرك يا دكتور عبد اللطيف على الموضوع. آه، اتفضل سعد سيدي. علي قط. استاذ علي قطب طبعا، دار بيت الحكمة. اتفضل. بيت الحكمة. طبعا سعيد جدا بالتجربة، وسعيد بالانتباه لأماكن محدش تطرق لها أدبيا، مم. سواء من هو لكن أتمنى المشروع يكمل على طول، ميبقاش فيه انقطاع. يمكن الحوارات ما بيني وما بين سيادة السفير أحمد فريد وصديق كمان جاب تقل يعني كنا بدأنا خلاص عرفنا دماغ بعض، عرفنا بنفكر ازاي. أنا الحاجة اللي حابب أقولها على موضوع اللغة الخاصة باللغة الشعرية هي أنها تمثل عمق في مشاهد الحضارة. يعني إحنا نشوفها في المشاهد الخاصة بمشاهد السقوط، هي مرتبطة ليها جدا. اللافت بصراحة هو إزاي بيستخدمها في المشاهد الخاصة بالحضارة. لما بتسألي أسئلة الجزء الخاص بالجغرافيا مثلا في اعتكاسها في الصفات، هل اللغة وقفت عائق في حتة الجزء ده أو في مشاهد الحركة لا لا الإنجابية؟ لا لا ده مش بالعكس. موجود لا. خالص. هي لغة خاصة بيه قادر من خلالها زي ما كنا بنتكلم على يرسم لوحات على الورق. الحقيقة المشروع ده أنا بعتز جدا إن هو صدر، بعتز جدا إن الصديق أحمد يوسف معانا إن المشروع ده طبعا بشكرك جدا على المجهود وبشكرك على أسئلتك اللي كانت لا أسمع كريم. اتفضل يا فندم. ايه ده رئيسي هيسأل. رئيس حضرتك. وشكرا لكم وقت تحية احترام الحضرة أجمعين. أنا هبدأ بس باللي ذكره زميلي العزيز عبد اللطيف بيه قبل تسلم العمل كمساعد الوزير، وقال لي ليك زميل روائي ورسام واسمه كذا. أنا الحقيقة انبهرت جدا، دخلت على محركات البحث كتبت اسم أحمد خليل المرسي، لقيت كلام كتير أوي مكتوب على مونروفيا وشخصيات رحمة وابو عبد الله العربي كلاوس. لما قريت الرواية هيتحط بالحاجة مقرر أعتقد عن اللطيف بيه إن الحربين بتاعت يجيب ويبدع فيما يحب. لما بيحب حاجة كان شخص معين بيجيب ويبدع، فده عنصر سليم من استماعا للي ذكرته بقى الدكتورة باشا والدكتور أسامة إن بالفعل الرواية مستودع حوار. طبعا ما قريتش بلاد جان ولكن قريت مونروفيا، واستنادا لذكر الدكتور أسامة إن الروايتان يعني هما يعني مستودع للشخصيات. فسؤالي لسيادتك يا أحمد بيه هو الآتي، هو سؤال مش إلى أي مدى اعتمدت
رسم سمات بعض شخصيات الروايات على السمات الشخصية لزملاء أو رؤساء. يا ده سؤال صعب. طب احنا مش في المكتب اه طيب دلوقتي سيادتك؟ أو خليني أعدل السؤال. هل اعتمدت في سمات شخصية لرؤساء أو زملاء لسمات شخصيات في الروايتين؟ وإلى أي مدى كان هذا الاعتماد؟ يعني بأي نسبة؟ 20 30 35.5% زي ما تشوف. أشكرك. ده سؤال جميل جدا، وحضرتك يعني تبقى محاور معانا بعد كده. الأسئلة القوية دي. لا كويس ان هو قاعد بعيد على فكره. لا سؤال مفخر. كريم ضد. طب قول يا كريم سؤالك. والله يا فندم يعني اولا انا بجد بشكر حضرتك على مستوى انساني، ومش عايز يبان ان انا بتملق رئيسي في العمل، لكن هو الحقيقه انا عمري ما تعاملت مع الشخصيه اللي جالسه امامكم دي وجالسه بينا على انه رئيسي في العمل، لكن انا بعتبره اخ اكبر، ويا ريته كان اكبر سنه كنت قلت والد، لكن الحقيقه هو يعني انسان رائع وذو خلق وكريم المعشر زي ما بيقولوا يعني. وعلى فكرة ده جاي من المكتب على طول على هنا يعني، وربنا يعلم وأنا أعلم مسؤولياته قد إيه، فوجوده هنا وجود مقدر جدا يا فندم، أنا متشكر جدا يعني. أنا دايما بقول إني تلميذ في مدرسة الطبيعة الإنسانية. أصدقاء كثيرون من اللي قاعدين دول بيلاقوني وإحنا قاعدين مع بعض ممكن أمسك التليفون وأقعد أكتب، فيسألني أحدهم يقول بتكتب إيه؟ فبقول له أنا لاحظت حاجة في اللي أنت بتقوله فأنا بكتبها، لاحظت إن أنت بتعمل حاجة معينة فأنا بكتبها. النوتس اللي أنا باخدها على الطبيعة الإنسانية أهم بكتير من الشخص، لأن ما يعلق في ذهني هو ما رأيته واستثار قريحتي، فبالتالي هو ده اللي بيدخل في الرواية. فالرواية فيها من كل واحد أنا شفته، وفيها مني أنا شخصيا، وفيها من أبويا، وفيها من أمي، وفيها من الشارع اللي أنا عشت فيه، حتى لو كان هذا الشارع فيه أبيجان، لكن فيه من الشارع اللي أنا عشت فيه، وفيه من البيت اللي أنا نشأت فيه، وفي التضاد برضو. يعني أنا ممكن أشوف ظاهرة فيستثيرني مضادها فأفكر فيها فأكتبها. فأيوة فيها من ناس كتير أنت حضرتك تعرفها. دبلوماسية برضه. جدا. ما هو احنا هنفضل في الحوارات الدبلوماسية دي كتير. اسمي كريم خليل. طبعا احب اقدم نفسي ان انا يعني صديق وقارئ مبتدئ. يمكن طبعا دكتور اسامه ودكتوره غاده يعني اتكلمتوا بشكل الحقيقه بشكل اثار العديد من الافكار اللي احنا اساسا في حوار كمجموعه اصدقاء ومحبين لاحمد على طول في حوار دائم منها حواليها. ويمكن احب ان انا اشارككم بعض الحوارات اللي بتلقي الضوء على المنهج اللي احمد بيتبعه او الفكر اللي احمد بيتبعه والافكار اللي بتتصارع داخل ذهنه اثناء عمليه كده. ويمكن هو يخجل ان هو يعني يشارك بحضور بعض هذه الافكار. يمكن قضيه اللغه اللي اثرها عبد قضيه يمكن احنا تحاورنا فيها كثيرا، وفعلا يعني كان لينا ملاحظه تخوف ان احنا قد تكون غير مقروءه لقطاع جديد من القراء خاصه قطاع الشباب. يمكن ضربنا له اكثر من مثال على يعني كتاب على الساحه، وده طبعا من حرصنا ان احنا نقبل ان هو يكون رائد تجاريا. لكن هو الحقيقه احمد كان عنده وجهه نظر واضحه واللي بتحدث بيها دلوقتي، يعني ان دي شخصيتي وانا احب هي دي شخصيتي، انا لا افتعل هذه الطريقه وهذه هي الطريقه اللي انا اجد يعني نفسي اعبر بها وانقل بها الفكره. وبالرغم من هذا احمد يعني من الناس اللي احنا كنا لسه نتحدث عن هذا الموضوع صباحا يتطور سريعا في كتابته. يمكن دكتور اسامه اشار الى هذا، يعني
في الروايه الاولى الحوار طبعا هي كانت بطبيعتها فرضت عليك الحوار الداخلي، بس احنا كنا شايفين ان هي ثقيله بعض الشيء في حيث الحوار الداخلي، وان كانت يمكن في مصر العربي احمد ظهرني في لبنان ومجموعه من يعني المفكرين والقارئين يعني المتميزين اشادوا بها بشكل كبير جدا، وراوا ان هي يعني روايه الحوار الداخلي يذكرهم بكتابات دوستويفسكي، يعني اكثر من شخص شبهوه بدوستويفسكي في اسلوب كتابته. لكن في الروايه الجديده بتاعت الحوار وجد مساحته بشكل اكبر، وهو يعني فيها قدر اكبر من التفاعل. النقطه هنا من التطور، يعني احمد دائما يعني يبحث كما ذكر دكتور اسامه بشكل واضح، يعني يستمتع بعمليه الكتابه. عمليه الكتابه بالنسبه له ليست قالبا جامدا، انما هي عمليه متطوره. ويمكن طبعا يعني الشعريه هو احمد رسام وشاعر واديب، فبالتالي بتجد الاوجه الثلاث في كتاباته. فيعني انا سعيد جدا بان هو مستمر في مشروع، وانا يعني كلمه مشروع هي كلمه كبيره، لكن هي بالفعل احمد لديه مشروع فكري يعني ولا يلحمه في النص، ولكن تراه في النص بشكل واضح. ترى الاحداث الدوليه، ترى المشروع ترى لمسات من الكتاب، كتاب بوست كولونيال او مرحله ما بعد الاستعمار الكبار، والسوينكا والامثال. فان شاء الله تكون يعني تنفي على خطاهم، وتكون ممثل لهذا الرافد المهم للكتابه الافريقيه والكتاب الافارقه. يعني دلوقتي طب الناس اللي ما تعرفناش وقاعده هنا جايبين اصحاب، يعني جايب اصحابه علشان يقولوا كلام حلو يعني ايه؟ طيب طب قطع زي ما كنت بتقطع ايه يا وليد يا عثمان مش معقوله يعني. متشكر جدا يا كريم، ربنا يخليك. وطبعا لولا يعني دفعك ليا، انا فاكر دكتور اسامه انه مش في بلاد جان بالذات، في مونروفيا انا كان فرق التوقيت بين لبنان وبين هيوستن اللي كتبت فيها كان كبير جدا، فكنت دايما بكلم كريم بالليل يعني في الساعه 12 واحده، وكان دايما كريم يعني بيقول لي كتبت النهارده، كتبت ايه؟ لا اكتب تاني ما توقفش. فليه الحقيقه فضل كبير على كتاب. والله انا حقيقي. فعلا محظوظ باخواتي، يعني من اول السفير طارق اللي استقبلنا في ابيجان لغايه كل المجموعه الجميله. لا ما لا خليها، لا ارجوك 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 بلاش تسالي السؤال ده. كنا عايزين نعرف. موضوع اللغه يمكن استاذ عمرو واستاذ عادل اتكلموا في الجزئيه دي. انا هنا بقى اتكلم كروايه. اولا اللغه الشاعريه ليست عيبا في النص، بعتقد انها اضافه للنص. طبعا. الشرط انها ما تبقاش عبء على النص، بمعنى اذا وظفت توظيف بدون ما تبقى عبء او مفتعله فهي اضافه للنص. امتى تبقى عبء على النص؟ لما احس ان الكاتب بيقحمها اقحاما لا يتعلق بالاحداث او بتطور الشخصيات. هنا تبقى اللغه فيها مشكله. انا مع الاستاذ احمد في قصه انه في النهايه الكاتب بيكتب نفسه، واحيانا لا يعني انه يكتب، بمعنى انه احيانا في اللاوعي تبقى جمله موجوده او صوره موجوده انت لا تتعمدي انها تخرج، هي بتخرج كده. وهقول لك على حاجه، يمكن زي القاعه فيها طبعا فيها كتاب وفيها روائيين، ده بيحصل معايا وبيحصل مع كل اللي بيكتبوا. احيانا عندما ننفصل عن النص وينشر ممكن تمسكي الكتاب او تمسكي الروايه انا كتبت ده ازاي؟ هنا اللي بيطلع هو اللي بيكتب في بعض الاحيان اللاوعي، مش الوعي دائما هو المتحكم. هي القصدية دايما ممكن تبقى حاجة وحشة، القصدية. فهو زي ما حضرتك بتقول هو اللاوعي اللي لما بيكتب ده الأجمل. وعايز أقول لك إنه ده من ضمن الحاجات المهمة كمان للكتاب، إنه إذا واجهت مشكلة في النص سيب اللاوعي يتعامل معاه، يعني ابعد عن النص يوم 2 3 وارجع هتلاقي نفسك حليت المشكلة، مش أنت اللي حليتها، اللاوعي هو اللي حلها. فبالتالي دي مسألة أنا بعتقد إن ليس عيبا في الكاتب، والكاتب بيكتب ذاته بشكل أو بآخر.
النقطة الثانية في مسألة اللغة، أنا أعتقد إنه الأستاذ أحمد هيتمرد على نفسه في النص الثالث ومستعد يراهن على ده. يعمل ايه؟ ليه؟ ليه؟ لأنه هو النص الأول والثاني دايما بيبقى فيهم كتير من نفس الروح. الكاتب في النص الثالث بيحاول يتمرد على نفسه، بيحاول يختبر أدوات جديدة، بيحاول يشوف نفسه في مساحة غير السيف زون اللي هو اطمن ليها ان هو خلاص قدر يحقق فيها نجاح. فانا براهن قدامكم انه هيتمرد على نفسه، هنجد نص مختلف، هنجد نص حتى في شخصياته وفي طريقته وفي تناوله مختلف عن مونروفيا ومختلف عن بلاد جان. هقول لك تاني كمان دليلي على ده انه كتير من الكتاب الكبار هتلاقي النصوص الاولى دائما فيها نفس الروح، يجي بعد النص او النص الثالث او الرابع يتمرد. شوفي مثلا مش عايز طبعا يعني احنا مش في مقام ان احنا نقيم مثلا نجيب محفوظ، بس شوفي اللغه عنده مختلفه، اعماله التاريخيه الفرعونيه مختلفه تماما عن اعماله الاجتماعيه. حتى اللغه مثلا في اصداء السيره الذاتيه او في صرصره في النيل مختلفه تماما عنها في الثلاثيه. فهنا حتى الكاتب احيانا من استمتاعه بما يكتب يتمرد على نفسه وعلى اسلوبه. وهنا دي روعه الادب وعظمه الكتابه الادبيه، انه حتى وهو بيتمرد هو بيكتب نفسه ولكن بطرق اخرى. فبالتالي انا بعتقد ان ده من جمال النص، وده كمان هنشوف في النصوص القادمه ان شاء الله، وان كان لنا نصيب وعمر نناقشها هنجد نص مختلف، وهنجد كاتب لا يشبه في كثير من الجوانب من كتب مونروفيا وكتب بلاد جان. في انتظار بقى العمل الثالث بعد كلام حضرتك المشوق نبوءة ان شاء الله. وهي اللغة الشعرية من أجمل ما يكون في الروايات. يعني أنا كقارئة للروايات، أنا صراحة بحب الروايات أكتر من الكتب. يعني أنا بستمتع بلغة الكاتب لما تكون بهذا الجمال. الحدوتة حلوة والخلفية التاريخية كويسة، لكن اللغة هي اللي بتديني متعة القراءة زي ما حضرتك بتقول طبعا في المقام الأول. أستاذة سهير عبد الحميد، الكاتبة والصحفية في الأهرام، والحقيقة كتاباتها في التاريخ متنوعة ومختلفة وكاشفة لكثير مما لا نعرفه. أهلا وسهلا بحضرتك، وحابة أسمع تعليق حضرتك النهاردة. مساء الخير على حضراتكم. أنا سهير عبد الحميد، مدير تحرير الأهرام وكاتبة متخصصة في التاريخ. بداية أحب أسجل إنه الإبداع لم يكن يوما بعيدا عن مدرسة الدبلوماسية المصرية، سواء كان في مجال الكتابة الأدبية أو في مجالات الكتابة الفكرية أو حتى الفن التشكيلي. فعندنا كتير من الدبلوماسيين كتبوا زي يعني حقي، عبد الوهاب عزام، عندنا السيد أمين شلبي، السفير محمد توفيق اللي كتب الحقيقة رواية أكثر من رائعة عن أحمد باشا حسنين، وتناول فيها الزاوية المنسية تماما هي دور أحمد باشا حسنين كرحالة ومستكشف في واحات ليبيا. اسمحي لي أضيف اسم كمان، أحمد شفيق كامل، كان ملحق تجاري وهو مبدع طبعا. طبعا. والأستاذ جميل مطر لسه فطرانين معاه. هو مدرسة الدبلوماسية يعني ليها باع طويل في الإبداع، ويمكن ده ليه تفسيره لأنه الدبلوماسي بحكم عمله بيطلع على عوالم وثقافات وآفاق مختلفة، فده بيديله آفاق مختلفة عن أي كاتب آخر في مسألة الإبداع. ثانيا يا أحمد ألف مبروك بلاد جان، وأنا كنت واثقة بعد مونروفيا اللي اتشرفت بقرايتها ونقشتها إن أنت تستمر على الطريق، وأتفق تماما مع الدكتور أسامة إنه مهم جدا هذا الخط لأنه بيكشف الصفحات المجهولة في تاريخ الدبلوماسية المصرية. وأنا شايفة إنه على جانب موازي أيضا بيوثق للثقافة الأفريقية، للجماعات الأفريقية اللي إحنا للأسف ما نعرفش عنها حاجة. يمكن إحنا مهتمين أكتر بالشمال الأفريقي، لكن بقية القارة إحنا معزولين عنها تماما، وده خطأ سياسي واستراتيجي فادح. لأنه مصر يمكن من فجر التاريخي من عصر الأسر الأولى والثانية المصرية القديمة كان فيه اهتمام كبير بالقارة الأفريقية، بيسجل لنا التاريخ مثلا رحلة حتحور الرحالة المصري القديم اللي كان تقريبا من الأسرة الثانية في قلب أفريقيا لاستكشاف منابع النيل وما بعدها. في العصر الحديث أنشأنا تاني جمعية جغرافية على مستوى العالم لاستكشاف القارة الأفريقية، لكن الحقيقة حصل تراجع مفزع
يعني بيمثل فعلا خطأ فادح ان احنا بعدنا عن عمقنا الافريقي. ويمكن دايما انا بذكر مثل جمهوريه جزر القمر اللي جت في نهايه التسعينات ومطلع الالفيه وطلبت الانضمام لجامعه الدول العربيه، وكانت يعني هي اللي سعت لينا وقالت انه يعني هناك محاولات اسرائيليه كثيره للاستثمار عندهم، في حين ان هم يعني مهتمين بالبعد العربي. فده بيكشف قد ايه احنا بعدنا كتير عن بعدنا الافريقي. انا شايفه ان انت بدات مشروع مهم، ويمكن ده هنقول ان هو الوسيله الناعمه اللي تسير جنبا الى جنب الدبلوماسيه والسياسيه في ان احنا نقرا اكثر عن القاره الافريقيه، لانه بالتاكيد وزي ما الدكتور طه حسين كان بيكتب في نقده ان الروايه ممكن تمثل قاموس للفولكلور والثقافات والاساطير. ده انا يعني انا لسه ما قريتش ده جان، لكن ده انا لقيته في مونروفيا بشكل كبير. عندك الPDF بتاعها انت اللي ما قريتيش. يعني انا ما قراتش. اه فانا شايفه ان يعني ده مشروع مهم، وانا شايفه ان انت لازم تستمر فيه. وانا من اول ما قريت مونروفيا يعني انا بضم صوتي للجميع. اللغه اكثر من رائعه، انا قلت لك ده، والرسم الابعاد النفسيه للشخصيات اكثر من رائع. والحقيقه انه احمد انطلق من الخاص الى العام، يعني هو من خلال شخوص الروايه اللي ذكرها في مونروفيا انطلق عشان يقدم لنا بانوراما للنفس الانسانيه بشكل عام. شكرا وتمنيت لك بالتوفيق. الحقيقة إن الرواية من جمال الوصف في البلد وفي الطبيعة وفي الأشخاص، أنا شايفة إنها تصلح جدا للسينما. ومن المؤسف حقيقة إن نلاقي هوليوود بتعمل أفلام عن أفريقيا وأفلام جميلة جدا، يعني أذكر منها مثلا Out of Africa، ميريل ستريب، Proof of Life، ميج رايان، وبلاد دايموند، ليوناردو دي كابريو. يعني احنا كنا أولى إن احنا البعد الأفريقي زي ما أستاذة سهير قالت حاجة زي كده تتحول لعمل سينمائي، ونبقى انفولفد أكتر في القارة دي اللي بننتمي إليها. فأنا حابة أشوفه يتحول لعمل سينمائي، يعني إن أمكن يبقى شيء جميل جدا. سؤال لحضرتك سعادة السفير أحمد، دلوقتي الكتابة عن التجربة بعد سنين طويلة من حدوثها، ده في مونروفيا وهنا كمان، وإن كانت مونروفيا طبعا أكثر قسوة، هنا التجربة الشخصية أقل قسوة شوية. لكن استحضار كل ده بعد سنين طويلة، حضرتك بتعمله إزاي؟ وهل في أجزاء من دي كنت بتسجلها وقت ما كنت هناك وبعد كده قررت تكتب الرواية؟ هو الحقيقة يعني أنا نفسي مستغرب، يعني أنا نفسي مستغرب جدا. هو طبعا فكرة إن أنا باخد ملاحظات زي ما طارق يعني قال، أنا من زمان بعمل الموضوع ده حتى وإحنا في أبيجان أو ما قبل ذلك يعني والحقيقة زي ما سبق وقلت قبل كده إن النصين دول ما كانوش أول نصين أنا أكتبهم، هم أول نصين منشورين. منشورة. لكن أنا عندي يعني أنا فكرة الكتابة هي فكرة مستديمة من زمان يعني. لكن الغريب سواء في مونروبيا أو في بلاد جان، إن مجرد ما ابتدي ان انا اكتب وافتكر مثلا واقعة او افتكر لحظة معينة في تاريخ الحياة فيها، بلاقي ان اللحظات تسترجعها. بتتداعى بلا منطقية حتى. يعني يعني زي ما حضرتك كنت بتتكلم، اللاوعي هو اللي بيسيطر، وانت بتلاقي نفسك مجرد آلة كاتبة لما يدور في خلدك او يدور في عاطفتك يعني. فالحقيقة أنا ما عنديش تفسير إزاي إن الواحد بعد كل هذه السنين يقدر يسترجع هذه المواقف أو يسترجع الأحداث أو المشاعر اللي تتبني عليها الشخصيات أو اللي تتبني عليها السرد الأدبي في الرواية. لكن أعتقد إن هو المخزون العاطفي، لأن أنا دايما بشوف إن العاطفة هي عبارة عن لوح قد يكون من الصوان فتحفر عليه المشاعر، أو يكون من الخشب فتحرق عليه العواطف. فما تعرفيش. التعبيرات الحلوة دي ربنا ده نكتبها في الرواية الجاية. ربنا يخليك. جميل. فأي مخزون عاطفي أو حتى فكري هو خلاص، طالما الواحد ما جالوش زهايمر أكيد موجود. لكن هي صفحة وبتطوى فوق صفحة فوق صفحة، محتاجة منك بس إن أنت تفتحي الكتاب وتفريها، يعني هي دي الفكرة. دكتور أساد،
أنا حابة أتكلم عن شخصية سراج شوية، الشخصية الرئيسية والمعقدة الحقيقة، وسعاد سفير رسمها ببراعة شديدة. الطفولة والنشأة، الأم الحنون والأب الصارم إلى حد كبير، بعد كده قصة الحب اللي شهده في سراييفو. حضرتك شايف كل رسم الشخصية وبنائها ده أدى إلى ما هو حصل بعد كده بقى في أبيجان؟ شايف الرحلة دي إزاي؟ وطبعا السؤال انا عارف ان ليه هدف لان اسراء صحفي. جزء منه بالظبط. هو التماس ما بين المهنه وما بين وتأثيرها على الشخصية وأفعالها. يعني هو طبعا برضه خلي بالك يعني الاستاذ احمد عمل شويه مخالفات كده في شخصيه الصحفي فعلا؟ اللي سافر بدون اذن رئيس التحرير مفيش الكلام ده. أيوه. يعني حتى يحصلش. الصحفيين عارفين مش حاجه اسمها إنه ما يمولش السفريه فيسيبه يمشي. ده يتفصل على طول يعني مفيش الكلام ده. وعلى فكره هو في الاخبار برضه انا ما رضيتش اقول. لا طبعا اولا شخصيه سراج من الشخصيات اللي فيها شغل كتير الحقيقه. يعني من البدايه شخص يتخلى عن حلم ليحقق حلم ابيه، وبعدين يفضل طول الوقت هو مؤرق ما بين الحلم اللي جري وراه، المسار اللي اتخذته حياته كصحفي، وما بين شخصيه الفنان المرهف اللي قمعت وقهرت بداخله. ثانيا هذه الحساسيه تبدو في المهمه الصحفيه اللي رفعت الأطفال عبر فيها التجربه، وهنا الحقيقه خليني اشيد بتاثير كشف ما حدث في البلقان. يعني طول الوقت احنا بنقرا اللي حصل في حصل، احنا طبعا عارفين ده كمعلومات، لكن ايه اللي حصل له ما بنعرفش الا متأخر طول الوقت. ودي من البراعه الروائيه انه افضل ماسك القارئ بتاعي وعامل له اغراءات يكمل معايا، صحيح. ما بقدملوش الوجبه جاهزه، لا ده انا يعني بديله المتعه بالتنقيط انجاز التعبير. صحيح. بنكتشف هذه الحساسيه المبالغ فيها، حساسيه الفنان اللي قمع عندما تحول سراج الى صحفي. بعد كده الازمه النفسيه دريه اللي بيحاول، وهي الحب الضائع في حياته ويفقدها، وبنجد تحول درامي كبير جدا في شخصيه سراج اللي بيتمرد على هذه الهشاشه فيبحث عن تجربه للموت في ابيجان. هذا الانتقال انتقال غريب، يعني انا وقفت قدامه انتقال غريب من شخصيه طيعه هشه تعرضت لمحنه نفسيه، سواء بمشاهد العنف في الحزن والاسى او بفقدان الزوجه والحبيبه الممثله في الشخصيه والام قبل كده، رحيل الام برضه. وعايز اقول لك مشهد الام في المقهى من المشاهد المكتوبه ببراءه يعني هذا الانفعال، هذا الجفاء في البدايه، ثم هذا الانهيار في نهايه المشهد، الحقيقه مشهد صادق جدا جدا. فالحقيقه التحول الكبير بقى في شخصيه سراج اللي كان مفاجئ بالنسبه لي هو فكره البحث عن الهويه. لا ده حد عايز ينتحر. فلما تيجي تفهمي شخصيه سراج هتكتشفي انه لا في اتساق، هي مش قفزه غير مبرره، بالعكس دايما الشخصيات الحالمه، دايما الشخصيات اللي تفقد الحب، دايما هي بتبقى هي اكثر الشخصيات عنفا تجاه نفسها، لانه بيخسر كل شيء وبالتالي لم يعد لديه ما يخشى عليه. هو شخصيته تمردت على كل شيء حتى على نفسه، هو عايز ينتهي من هذه الحياه البائسه حتى وان بحث عن الموت. طبعا فكره ان هو بيعمل تحيز استقصائي او بيدور على معلومات او الحاجات دي، البعد ده ما كانش واضح قوي، لكن انا بعتقد انه في شخصيته انه يدخل يبقى عضو في شركه امن خاصه بتقوم بتهريب ويعني حرب عصابات، اقرب الى حرب العصابات، يمكن ده يتناقض مع الشخصيه اللي انا كنت راسمها في مخيلتي في البدايه عن سراج. لكن انا بعتقد انه حتى القفزات الشخصيه هي قفزات مبرره تنم عن شخصيه بالغه الحساسيه، ولكنها في النهايه بالغه الجروح، انجاز التعبير، انه ياخد قرار مفاجئ. وهيتجسد بقى الشخصيه دي هتعود مره ثانيه في مشهد الختام. انا كنت لسه هسأل حضرتك النهايه، شفت النهايه ازاي؟ النهايه هو ساب المصير مفتوح، لكن طبعا كده نستشف ان هو يعني في النهايه بقي حتفه يعني، لكن هو ما قالش هو ساب القارئ يتخيل. لكن انا بعتقد انه ثوره سراج التي كان يريد ان يقوم بها ولم يقم بها
تجسدت في اللحظه دي. عندما وجد شعب يريد التحرر، عندما وجد شعب بينتفض، هو ارتمى في احضان هذا الشعب وضحى بنفسه. فاعتقد انه في كل التحولات، حتى وان بدات تحولات غير منطقيه في بعض الاحيان، لكنها منسجمه مع البناء النفسي اللي عمله لشخصيه سراج. كمان العلاقه الغريبه مع عبد القادر اللي هو رئيس التحرير، التبني، ثم انه عايز يتمرد يعني في النهايه لا، في تفاصيل كتير جدا في شخصيه سراج اعتقد انها من الشخصيات الناجحه جدا. وممكن يعني هذه السمات انا بعتقد انها قماشه واسعه ممكن استخدامها في اعمال فيما بعد. شكرا. سعادة السفير طارق، السكان المحليين في أبيجان وفي ساحل العاج وتفاعلهم مع الجنسيات العربية المختلفة مكتوبة هنا بالرواية بطريقة معينة، وأعتقد إنها أقرب ما تكون إلى الحقيقة. فحضرتك شايف إزاي هم بيستقبلوا إزاي المصري أو العربي اللي رايح يشتغل هناك؟ لما بيعرف انه مصري يعني بيتعامل معاه بشكل ايجابي. يعني المشكله بحب المصريين. الحاله العامه في الاساس كره الاجانب. بس هم بيقدروا يميزوا من الشكل إن إحنا مش أوروبيين يعني ولا إيه؟ لا. ممكن لبنانيين، مم. يعني ممكن جنسيات اخرى برضه هم بشكل او باخر ليهم تحفظات عليها. بس اول ما بتقول لهم مصري الموضوع بيختلف. ده حقيقي. الواقع على الارض في الاول بالنظر ما بيقدرش يميز. المصريين. حد من حضراتكم عنده أسئلة تانية؟ اتفضل. هو النقطة دي لو سمح لي طارق بيه بس إن أنا يعني أعقب عليها. لو تلاحظي حضرتك شخصية فرانسوا اللي هم سراج وعمر راحوا يقابلوه في المينا وبيتبادلوا معاه البضاعة. وجهة النظر اللي قدمها فرانسوا في المشهد ده هي وجهة نظر متكررة في البيئة الإيفوارية. لأن هو دايما بيبص على الأبيض زي ما يعني يمكن طارق يتفق معايا فكرة إن هو بيسمي الأبيض الخنزير الأبيض لغاية ما يثبت إن هو مش خنزير. فهو شايف إنه وده نتيجة طبعا تاريخ بقى وسوابق. طبعا لأن هو عنده إرث موروث إن هذا الرجل جاي يعني ياخد ثرواته ويستغله ويشغله ما يدلوش في الفلوس فطبعا بالظبط زي ما طارق بيه قال الموضوع متغلغل جدا. لكن احنا كمصريين لينا وضعية مختلفة في ثقافة الأفريقي لأن تراثنا الحضاري زي ما تفضلت الأستاذة سهير احنا مختلفين في أفريقيا. احنا لينا طابع مميز ولينا تاريخ نفخر به في أفريقيا. تاريخ ساعد ثورات كتير وساعد كتير. ويمكن الدكتور أسامة يعني عرج على منعطف مهم في الرواية وما كانش بالصدفة إنه الأحداث يعني جزء كبير منها بنبص عليه من عمارة النصر في أبيجان. لأن عمارة النصر دي أنشئت لتطوير التجارة ما بين مصر والغرب الأفريقي. وكانت ويمكن طارق يصحح لي لو أنا غلطان يعني كانت في وقت من الأوقات عمارة النصر هي أطول عمارة في أبيجان وبناها المقاولين العرب. صح ولا أنا غلطان؟ صحيح. خلاص الحمد لله يعني صح. خلاص. دكتور أسامة، حضرتك بعد قراءة الرواية شايف إيه الرسالة أو الرسائل اللي الكاتب حب يوصلها للقارئ والأفكار اللي تضمنتها؟ وحضرتك هتقول بقى ده هو اللي كنت تقصده ولا كنت تقصد رسائل أخرى؟ والله هقول لك على حاجه، ممكن اعترض على السؤال. اتفضل. لان الحقيقه الكاتب عندما يكتب لا تكون لديه رسائل. انا بشوف كده. أفكار طبعا. هو الكاتب دايما مسؤول بافكار ودايما مشغول بافكار. وبراءه الكاتب مش انه يظهر افكاره، ان يخفي افكاره. يعني انا بشوف كده انه الكاتب عندما يظهر افكاره او يمعن في اظهار افكاره يسقط في فخ المباشره. والمباشره تنفي العلم. بالعكس انا بعتقد ان الكاتب الذكي والروائي المتمكن هو من يجيد اخفاء افكاره في شخوص الروايه. واعتقد ان الروايه نجحت في ذلك بشده. يعني مثلا لو رجعنا للرؤيه شخصيه السفير احمد وحيد هو احمد. ايوه. يعني فاهم. بس حتى هو مصر على فكره. انا مش قادره وانا بقرا افصل بين الشخصيه الرئيسيه وبين حضرتك، مش عارفه ليه. في سيره يعني في لمحه ذاتيه موجوده.
يعني عايز أقول ده لازم يكون موجود يعني. وده بس دايما الكاتب يتخفى وراء شخصيته. بالظبط. فدي من الحاجات المميزه جدا. اعتقد انه كتير افكار مهمه الروايه اللي بتثيرها يمكن المتحدثين اشاروا اليها. فكره افريقيا يجب ان نفهم افريقيا بشكل مختلف. افريقيا القالب النمطي الستيريوتايب اللي احنا متعودين عليه مش هو ده. لازم نقترب اكتر من البعد الانساني او من الزاويه الانسانيه لفهم افريقيا. دي برضه من الافكار المهمه. فكره كنت اشرت اليها، فكره ان لا نسقط في فخ الظاهر. يجب ان نرى ما وراء الصوره الشائعه. دي من الافكار المهمه اللي اعتقد انها تتكرر في سطور الروايه وفي شخصيات الروايه. اعتقد ايضا يعني شخصيه سراج، يمكن قريت سؤالك كان من قبل عن سراج. هذا الخواء النفسي يؤدي الى كوارث. انا بعتقد انه حاله الفراغ النفسي اللي كانت بيعانيها سراج بعد قدام الدريه هي اللي ادت بيه بعد كده الى هذا التطور. كأن الروائي بيقول لنا انه قد يبدو ناس كتير حوالينا لكن هنجد انه بيعانوا من فراغ نفسي. هذا الفراغ النفسي قاتل. فاعتقد دي من الافكار المهمه كمان اللي نشير اليها. في بعض الشخصيات كمان يعني ممكن تبقى بتدينا بعد انساني، شخصيه الام، انه الانسان يجب ان يبحث عن حلمه ولا يعيش احلام الاخرين. انه في النهايه كل واحد، لان الام في النهايه تمردت على سلطه الاب وهربت وراحت باريس. سراج نفسه تمرد وذهب بحثا عن الحب. رجاء في النهايه رجعت او راحت على باريس. احيانا قد يكون انقاذ الحب في مفارقته. يعني دي برضه من الحاجات الرسائل الخفيه اللي قالتها الروايه. وانه في النهايه اذا اردت ان تحافظ على الحب في بعض الاحيان يجب ان تفقده. هو ده اللي عمله مع رجاء، انه عشان يحافظ عليها ويحافظ على هذه الحاله حررها، وهو كان استفق ان هو حررها. وانه الحب والحريه مش عكس بعض مش يعني. عكس بعض، بالعكس. يعني احيانا قد تكون الحريه هي روح لهذا الحب. عايز بس اشير يعني قبل ما نختم الى مشهد النهايه. هذا المشهد يجب ان نقف امامه الحقيقه مرسوم ببراعه. الام تجلس في مقهى في باريس، تخدمها رجاء. واحنا مش متخيلين ان هما الاثنين مشتركين في نفس الشخص. وكأن الروائي بيقول لنا في نهايه الروايه ان هذا العالم صغير مهما بلغ كبير. حقيقه مشهد في قمه العبقريه، في قمه الايجاز، وفي نفس الوقت نهايه رومانسيه لروايه مليئه برسائل رومانسيه. أنا قبل ما نختم برضه حابة أخد تعليق حضرتك على حاجة تانية عجبتني جدا كنت بتكلم معاك فيها، اللي هي رحلة القطار. رحلة القطار من أسوان للقاهرة والتوقف في عدة مدن، ومع الفلاش باك بقى بنستدعي بعض الذكريات وبنعرف أكتر. مش أنا قلت لك هو بيلعب الصيغة دي حلوة قوي. حاجة شايفة ازاي؟ اتفضل. يعني طبعا تكنيك الفلاش باك هو استخدم أكتر من تكنيك الحقيقة في السرد. يعني هو بيستخدم تكنيك الرسائل، بيستخدم تكنيك الفلاش باك، بيستخدم الحكي، الاستبطان الداخلي، السرد كمان القطار. وخلي بالك هو من الجنوب للشمال. يعني برضه دي من أسوان للقاهرة. اختيار أسوان بالمناسبة مش اختيار، ووصفها وصف رائع يليق بيها صراحة. وخلي بالك أسوان هي الحلقة الوسط ما بين مصر الشمال وأفريقيا الجنوب. فهو اختار مدينة فيها الطبيعة المصرية لكن لا تخلو من الطبيعة الأفريقية، فضلا عن الجو الرومانسي، الجو الحالم المناسب لشخصية سراج في هذه الفترة. وإنه كمان هو والدرية تبقى هي دي الفضاء المكاني اللي بيحكي لنا ذكرياتهم ومعيشتهم، بداية حبهم هناك. فدي كمان كان اختيار جميل. وأنا أعتقد زي ما قلت هو يعني مستمتع بما يفعل. فده باين جدا في التفاصيل، في الحكي، في سرد، في وصف الرحلة، رحلة القطار، المدن، النيل. يعني أعتقد إنه إحنا أمام رواية سينمائية. إنجاز التعبير، رواية مكتوبة بحرفية. واي سيناريست هيشتغل على الروايه مش هيتعب كتير على فكره. ده حقيقي. يعني هو هيلاقي السيكونس بتاع الروايه مكتوب، المشاهد هو بس يعيد الترتيب. صحيح.
الحقيقة يجب برضو أن أشيد بالغلاف الحقيقة، يعني غلاف رائع وغاية في الجمال ومعبر جدا عن المحتوى الرواية. الشخص اللي واقف وكأنه هو البطل. حضرتك؟ لا. اه. آه، لا، والخريطة داخله والألوان، ألوان الأفريقية، فالغلاف رائع جدا يعني الحقيقة. أنا استمتعت بشكل شخصي كقارئة قبل أي حاجة بهذا الحوار القيم والممتع جدا مع ربنا حضرتك. يخليك. ألف ألف مبروك الرواية اللي بتعرفنا الكثير عن القارة الأفريقية للأسف منسية، فيها الكثير من المتعة الأدبية والمعلومات في قالب رائع. فألف ألف مبروك لحضرتك، سعدت جدا بهذا اللقاء معكم، شكرا جزيلا. سؤال أخير، طب اتفضلي آخر سؤال علشان الوقت. استاذ جود هيضربنا أستاذ دلوقتي. جودة بيشاور لي ومش عارفة أعمل إيه. اتفضلي. أنا مبسوطة جدا جدا يعني بالوجود هنا فظيع. أولا ممتازة بإنسانية حضرتك جدا، ربنا يخليك. يعني متواضعة وحرية وقدرة على التأثير، يعني ما اتوجدتش في نظر غير حضرتك بتخرج أفكار وآراء ربنا وقدرة يخليك. على التأثير عظيمة أوي. بالنسبة لي أنا لايف كوتش صغننة على قد كده، فبالنسبة لي حضرتك تمثل معانا بالنسبة لي. ربنا يخليك. يعني حضرتك يعني مع يعني حضرتك قلت قد ايه باحث عن الطبيعه الانسانيه. بما اني مش كل انسان كاتب هو كاتب انسان، اوكي؟ وسؤالي الصراحه للكاتب والسفير السياسي الانسان، وانا سالته الصراحه ازاي السفير محمد بركات، فانا مهتمه اسمع. ودكتور حضرتك لو حطيتي الغلافين اوكي هتلاقي رحمه وهتلاقي العالم. يعني ده اسامه بقى مش انا. اوكي سؤال الرحمه متى العالم من يعني هسأل سؤال غريب شويه. هل السياسي ينفع يكون إنسان أكتر، إنساني أكتر، ولا لأني أنا آسفة يعني يقال إن ذات المزايدة أو الحياة الدفاعية لصيقة بالسياسي. كده؟ فمثلا يعلم في العالم الرجاء والرحمة. هو بصي، اولا انا بشكرك جدا على السؤال، وبشكر ان انت اصريتي ان انت تساليه، لان فعلا سؤال مهم، وهحاول اجاوب باختصار. نحن في منتهى السمو كملائكه، وايضا نحن في منتهى الانحدار كشياطين، وكل منا يختار نقطه التوازن ما بين النقيضين. فبإرادتك الحرة أنت بتختاري تكوني فين على الخط ما بين الملاك وما بين الشيطان. أنت كإنسان قادرة على هذا الاختيار، لكن الملاك لم يختار والشيطان لم يختار. فالسياسي اللي بيختار إن هو يقرب على الناحية دي أكتر هيحقق اللي حضرتك قلتيه. والإنسان البسيط اللي بيختار إن هو يقرب للناحية دي أكتر هيكون أكثر شيطانية من السياسي الذي تصميه سيادتك. وأنا لا أدافع عن هذا ولا أصم ذاك، ولكن أنا بشوف أي إنسان قدامه الخيار، يا إما يتجه ناحية خيريته الملائكية أو يتجه نحو شر الشيطان اللي مزروع فيه برضه، وهو الاختيار لك. وشكرا جزيلا. في النهاية حابب أقول إن سواء مونروفيا أو بلاد جان ما هي إلا صرخة من أجل الإنسانية، صرخة من أجل الحب. لازم كل إنسان يدور في حياته عن نقطة يتمسك بيها كعاشق، سواء كانت امرأة، سواء كانت بلد، سواء كانت فكرة، لأن الإنسان بلا حب إنسان بلا حياة. شكر جدا. سعادة السفير أحمد فريد المرسي، كتابات حضرتك حقيقي ممتعة وفارقة، وأتمنى لك كل النجاح في ربنا مشروعك يخليك. الأدبي. سعدت جدا بالوجود وسط حضراتكم النهارده مع قامات كبيرة، الدكتور أسامة سعيد وسيادة
سيادة السفير طارق يوسف وجميع الحضور من السفراء والكتاب. شكرا جزيلا لإدارة معرض القاهرة الدولي للكتاب، وشكرا جزيلا لحضراتكم. متشكرين يا دكتور. متشكرين جدا. ميرسي. الله يخليك. اتفضل.